بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الأكارم، مع الدرس الأول من دروس العقيدة والإعجاز. بادئ ذي بدء: الإنسان كائن متحرك، في كائن سكوني، قطعة الخشب هذه سكونية، لكن الإنسان كائن متحرك. ما الذي يحركه؟ دوافع أودعها الله فيه. أودع فيه حاجة إلى الطعام، أودع فيه حاجة إلى الزوجة، أودع فيه حاجة إلى تأكيد الذات. هو كائن متحرك، وقد أودع الله فيه حاجات أساسية ثلاث: الأولى إلى الطعام والشراب، والثانية إلى الزواج، والثالثة إلى تأكيد الذات. ولولا هذه الدوافع الثلاث لما رأيت شيئاً على وجه الأرض، لأنك بحاجة ماسة إلى الطعام والشراب تعمل، وبالعمل تبني. هذا أنشأ مدرسة، مستشفى، رصف طريق، صنع خزانة، درس طب، درس هندسة، لأن الإنسان بحاجة إلى الطعام والشراب. إذن هو يعمل، وحينما يعمل يبني. لذلك الله جعل العمل ابتلاء لنا، نصدق أو لا نصدق، نتقن أو لا نتقن، نخلص أو لا نخلص. لكن بالمناسبة تعريف الجماد أنه شيء يشغل حيزاً في الفراغ، وله أبعاد ثلاثة، وله وزن، هذا الجماد. أما النبات فشيء أيضاً يشغل حيزاً في الفراغ، وله أبعاد ثلاثة، وله وزن، لكنه ينمو. الفرق. بينما الحيوان شيء يشغل حيزاً في الفراغ، وله أبعاد ثلاثة، وله وزن، وينمو كالنبات ويتحرك، يمشي الحيوان. أما الإنسان فشيء يشغل حيزاً في الفراغ، وله أبعاد ثلاثة، وله وزن، وينمو ويتحرك ويفكر. إذن أشرف شيء في الإنسان عقله، أودع الله فيه قوة إدراكية. هذه القوة الإدراكية غذاؤها العلم، فما لم تطلب العلم، ما لم تبحث عن الحقيقة، ما لم تسعى إلى الحقيقة، ما لم تؤمن، فقدت قيمتك الإنسانية. أصبحت حياة الإنسان حيوانية. لذلك الإنسان من دون علم كالبهيمة. والدليل: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا إنهم كالأنعام بل هم أضل سبيلا بل كأنهم خشب مسندة. أيها الإخوة،
النقطة الدقيقة الأولى أن الإنسان كائن متحرك، أما في كائنات جامدة سكونية لا تتحرك. ما الذي يحركنا؟ الحاجة إلى الطعام. لذلك الله عز وجل لما أراد أن يثبت بشرية الأنبياء ماذا قال؟ قال كانوا يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق، يعني هم مفتقرون في وجودهم إلى تناول الطعام، ومفتقرون إلى ثمن الطعام إلى أن يعملوا في الأسواق. إذن هذا دليل بشريتهم، يمشون في الأسواق، يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. لذلك أيها الإخوة، الإنسان كائن في عقل يدرك، وفي قلب يحب، وفي جسم يتحرك. العقل غذاء العلم، والقلب غذاء الحب، والجسم غذاؤه الطعام والشراب. وما لم تلبى الحاجات الثلاث، ما لم تطلب العلم وما لم تطلب الحب مع الله عز وجل، وما لم تطلب حاجتك الأساسية من الغذاء والنوم والراحة، فقد تطرفت. ما الفرق بين التطرف والتفوق؟ التفوق أن تلبي كل الحاجات دفعة واحدة، أن تعمل على الخطوط الثلاثة، تطلب العلم وتنمي القلب وتعتني بالجسم. بينما التطرف أن ينمو عقلك على حساب قلبك، أو أن ينمو قلبك على حساب عقلك، أو أن تنمو عضلاتك على حساب عقلك وقلبك. الفرق كبير بين التطرف وبين التفوق. وقد ذكرت لكم من قبل أن الإنسان ما لم يهتم بعلاقته بربه، وبعلاقته بأهله، وبعلاقته بعمله، وبعلاقته بصحته، فإن أي خلل في أحد هذه البنود الأربع ينعكس على البنود الثلاثة. الآن الإنسان كائن متحرك، كائن متحرك. هذه الحركة متى تصح؟ الحركة قد تصح وقد لا تصح، قد تكون هادفة وقد تكون عشوائية، قد تكون مثمرة وقد تكون مخفقة. فالبطولة لا أن أتحرك، لكن البطولة أن تأتي حركتي وفق الهدف الصحيح. يعني إنسان جائع أو إنسان بحالة عطش شديد وهو على مشارف الموت وفي أمامه طرق عديدة، بطولته لا أن يتحرك، بطولته أن يتحرك نحو الماء، لأن سلامته بالماء. إذن الإنسان كائن متحرك، في عقل يدرك، في قلب يحب، في جسم يتحرك. هذه الحركة لا تصح إلا إذا عرف الهدف. أوضح مثل: ذهبت إلى بلد غربي، نزلت في بعض الفنادق، استيقظت في اليوم الأول، سألت هذا السؤال: إلى أين أذهب؟ نقول: أنت لماذا جئت إلى هنا؟ نسألك: لماذا جئت إلى هنا؟ فإن قلت: أنا أتيت طالب علم، نقول له: اذهب إلى المعاهد والجامعات. يقول: أنا جئت سائحاً، نقول له: اذهب إلى المقاصف والمتنزهات. يقول: أنا جئت تاجراً، نقول: اذهب إلى المعامل والمؤسسات. الحقيقة الدقيقة: لا تصح حركتنا في الحياة. أول كلمة قلتها: الإنسان كائن متحرك. هذه الحركة لا تصح ولا تكون سليمة ولا تكون مثمرة ولا تكون ناجحة إلا إذا عرفت الهدف من وجودك في هذا المكان. الأيام السيارة تتحرك حركة طائشة، تسقط في الوادي، يموت كل ركابها. فالبطولة لا أن تتحرك. انظر إلى الناس صباحاً كلهم يتحركون، والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى،
وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. كل واحد بباله شيء يسعى إليه. فالبطولة لا أن نتحرك، البطولة أن تأتي حركتنا وفق الهدف الصحيح. لذلك قال تعالى: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. لا بد من أن تكون الحركة وفق هدف. مع الأسف الشديد أجري استبيان وسئل 1000 إنسان: ما الهدف الذي تسعى إليه؟ فكان الجواب أن 3% من الذين أجري عليهم الاستبيان أهدافهم واضحة، وال97% حركة عشوائية بلا هدف، حركة عشوائية بلا هدف. لذلك أنا أقول دائماً: إما أن تخطط أو أن يخطط لك، إما أن تفعل أو يفعل بك، إما أن ترسم هدفاً لك أو يرسم لك هدف ماكر من أجل أن تكون مستغلاً. لذلك قضية العلم قضية خطيرة. قال تعالى: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. وأنا أقول دائما أيها الإخوة: أعظم كرامة للإنسان هي كرامة العلم، هي كرامة لا تحتاج إلى خرق للعادات. لذلك الآية الدقيقة: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما، ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. إذن أنت حينما تذهب إلى بلد غربي كي تنال الدكتوراه، بلاد واسعة جميلة فيها مقاصف، فيها متنزهات، فيها مسارح، فيها دور سينما، فيها ملاهي ليلية، فيها شوارع منحطة، فيها أماكن جميلة، فيها متاحف، فيها آثار، فيها جامعات، فيها مدارس، فيها معامل، فيها مؤسسات، فيها مقاصف. أنت حينما تعرف أنك في هذا البلد من أجل هدف واحد وهو نيل الدكتوراه، دقق الآن ما الذي يحدث. إذا كان هدفك واضحاً بتختار مئات بل ألوف الوسائل التي تعينك على تحقيق الهدف. طالب ذهب لبلد غربي للدكتوراه، أول شيء يستأجر بيت إلى جانب الجامعة توفيراً للوقت والجهد والمال. بصادق طالب يتقن اللغة الفرنسية، يشتري مجلة متعلقة باختصاصه، يزور معرض علمي ليزداد علماً باختصاصه. أنت حينما يتضح هدفك ترشد إلى الوسائل المعينة على تحقيق هدفك. لذلك أول حقيقة: لا تصح حركة الإنسان في الحياة إلا إذا عرف سر وجوده وغاية وجوده، إلا إذا عرف سر وجوده. شيء ثاني: متى يسعد؟ يسعد إذا جاءت حركته في الحياة وفق الهدف الذي رسمه لنفسه. الدليل: طالب على مشارف امتحان مصيري، له أصدقاء يحبونه، ليسوا في الجامعة، لهم أعمال حرة، أرادوا أن يأخذوه معهم إلى متنزه جميل، هو يحبهم ويحبونه، والمكان جميل جداً، والطعام فاخر، والمناظر رائعة، لكنه على مشارف امتحان مصيري. إذا أخذوه مرغماً، لماذا يشعر بضيق شديد؟ لأن هذه الحركة لا تتناسب مع هدفه، يشعر بانقباض. هذا الطالب لو قبع في غرفة مظلمة وقرأ الكتاب المقرر وفهمه واستوعبه يشعر براحة كبيرة جداً. من أين تأتي الراحة؟ حينما تأتي الحركة
مطابقة للهدف. إذن أنت تصح حركتك إذا عرفت سر وجودك، وأنت أيضاً تسعد إذا جاءت حركتك مطابقة لهدفك. هذه كلها مسلمات. أيها الإخوة، من الثابت أيضاً أن الإنسان مفطور أو مجبول، أو بالتعبير المعاصر مولف على حب وجوده. اعترفت بهذا أم لم تعترف؟ أأقررت بهذا أم لم تقر؟ مفطور مجبول على حب وجوده، وعلى حب سلامة وجوده، وعلى حب كمال وجوده، وعلى حب استمرار وجوده. يعني ما في واحد من بين 6,000 مليون إنسان على وجه الأرض في القارات الخمس إلا وهو حريص حرصاً لا حدود له على حب وجوده، وعلى حب سلامة وجوده، وعلى حب كمال وجوده، وعلى حب استمرار وجوده. من منا يتمنى المرض؟ من منا يتمنى الفقر؟ من منا يتمنى أن يفقد حريته؟ أبداً. هذه قواسم مشتركة في الأرض. خلقكم من نفس واحدة، الفطرة واحدة، الخصائص واحدة، الأهداف واحدة. لذلك أيها الإخوة، أنا متى أحقق سلامة وجودي؟ أنت أعقد آلة في الكون، تعقيد إعجاز لا تعقيد عجز. ولهذه الآلة البالغة التعقيد صانع حكيم، صانع خبير، ومع هذا الصانع تعليمات التشغيل والصيانة. فأنت انطلاقاً من حبك لذاتك، من حبك لوجودك، من حبك لسلامة وجودك، ينبغي أن تتبع تعليمات الصانع. من عمل صالحاً فلنفسه، ومن أساء فعليها. أنت حينما تنطلق من أن تعليمات الصانع فيها نتائجها، وأن المعصية فيها نتائجها، وأن العلاقة بين الأمر ونتائجه علاقة علمية، يعني علاقة سبب بنتيجة، وأن العلاقة بين المعصية ونتائجها علاقة علمية، أي علاقة سبب بنتيجة. للتوضيح، يعني أنت حينما تنهى عن أن تقترب من خط التوتر العالي، إذا اقتربت لا داعي إلى الشرطة، ولا إلى الضابط القانوني، ولا إلى تصدير مخالفة، التيار نفسه يعاقبك. إذا اقتربت من التيار إلى مسافة أقل من 8 أمتار يصبح الإنسان قطعة من الفحم. إذن القضية ليست مخالفة ضبطت، ولا إنسان وضع نظام حاسبك، الأمر أعقد بكثير. لذلك حينما تؤمن أن العلاقة بين الأمر ونتائجه وبين النهي ونتائجه علاقة علمية، أي علاقة سبب بنتيجة، تستقيم على أمر الله طلباً للسلامة. لعل هذا الدرس من دروس المقدمات، مقدمات العقيدة. العلاقة بين الأمر والنهي علاقة علمية، قد تكون علاقة وضعية، يعني أيام بلد بدافع من حفاظه على قوة عملته يمنع تحويل العملة، فلو أنه مواطن حمل معه عملة صعبة وغادر بها يحاسب حساب شديد، لكن في بلاد أخرى لا يحاسب. إذن نقول هناك علاقة وضعية، يعني أولو الأمر ارتأوا أن يحاسبوا من يخرج العملة الصعبة من بلده. العلاقة بين المعصية ونتائجها علاقة وضعية ليست علمية. لو أنه أب منع ابنه يستخدم هذا الباب
في للبيت بابين، منع ابنه استخدام الباب الأول وسمح بالباب الثاني. لو أن ابنه استخدم الباب الأول هو الباب من أجل الخروج، لكن الأب منع ذلك. نقول العلاقة بين المنع والعقاب علاقة علمية، علاقة وضعية، الأب وضعها. لذلك معظم القوانين علاقة وضعية، لكن أوامر الشرع علاقة علمية. يعني كل أمر في بذور نتائجه، وكل نهي في بذور نتائجه. أنت بهذا تكون فقيها. الفقيه إذا رأى لوحة كتب عليها ممنوع التجاوز، حقل ألغام، لا يحقد على واضع اللوحة ولا يراها حداً لحريته، بل يراها ضماناً لسلامته، يراها ضماناً لسلامته. لذلك أيها الإخوة، تتحقق سلامة وجودك حينما تطيع الخبير ولا ينبئك مثل خبير. تتحقق سلامة وجودك حينما تطيع الخبير ولا ينبئك مثل الخبير. خبير بسلامتك، خبير بسعادتك، خبير بنشاطك، خبير بمآلك. إذن سلامة الوجود يحققها اتباع تعليمات الصانع، يعني افعل ولا تفعل. لذلك المؤمن يقول أحياناً: أنا ما بكذب، جيد، يطبق تعليمات الصانع. أنا ما بغتاب، جيد جداً. أنا لا أكل المال الحرام، جيد جداً. لكن الاستقامة طبيعتها سلبية. أكثر كلمات الاستقامة مسبوقة بمن نافية. ما باكل مال حرام، بارك الله، ما بكذب، ما بغش، ما بغتاب، ما بزني، ما بشرب خمر، ما بقتل، جيد. فالسلامة تحتاج إلى استقامة. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. قالوا ربنا الله ثم استقاموا. الآن أنت مفطور على حب وجودك، وعلى حب سلامة وجودك، وعلى حب كمال وجودك. كمال الوجود يحتاج إلى قرب من الله. قال تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. يعني ما في طريق للسعادة إلا أن تكون قريباً من الله. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. والله قرأت بحث عن 400 إنسان، دراسة مطولة مجهدة عن 400 إنسان في قمم النجاح، أكثرهم انتحر لأنه أراد الدنيا فقط ونسي الآخرة. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. لذلك أحد كبار المهندسين في العالم صمم جسر اسطنبول الأول الذي يربط قارتين آسيا وأوروبا، وهذا الجسر يعبره في اليوم 300 ألف سيارة. في أثناء افتتاح الجسر ألقى بنفسه بالبوسفور، فذهبوا إلى غرفته في الفندق، إذا ورقة كتب عليها: لقد ذقت كل شيء في الحياة فلم أجد لها طعماً فأردت أن أذوق طعم الموت. حياة من دون معرفة الله حياة جوفاء، حياة تافهة، حياة لا قيمة لها. لذلك مساكين أهل الدنيا جاءوا إلى الدنيا وخرجوا منها ولم يذوقوا أطيب ما فيها. في الدنيا جنة، من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. في الدنيا جنة، من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. ويدخلهم الجنة عرفها لهم، ذاقوا طعمها في الدنيا. فلو شاهدت عيناك
من حسننا الذي رأوه لما وليت عنا لغيرنا، ولو سمعت أذناك حسن خطابنا خلعت عنك ثياب العجب وجئتنا، ولو ذقت من طعم المحبة ذرة عذرت الذي أضحى قتيلا بحبنا، ولو نسمت من قربنا لك نسمة لمت غريبا واشتياقا لقربنا. أيها الإخوة الكرام، السعادة الحقيقية أن تتصل بالله، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. هي حقيقة. البطولة أن تكشفها في مقتبل العمر، لا أن تكشفها في نهاية العمر. يوم لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. إخوتنا الكرام، خيارك مع الإيمان خيار وقت فقط، وقت. أنت معك مليون خيار، قبول أو رفض. قد ترفض هذه الوظيفة لضآلة دخلها، وقد ترفض هذه الزوجة أو هذه الفتاة إذا خطبتها لأن ثقافتها لم تعجبك، وقد ترفض هذا البيت لصغر مساحته، لكنك إذا رفضت الإيمان تحتقر نفسك. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. فنحن خيارنا مع الإيمان خيار وقت. إذن سلامة الوجود باتباع تعليمات الصانع، وكمال الوجود بالتقرب إلى الله. بقي الشيء الثالث، واستمرار الوجود بتربية الأبناء. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، وعلم ينتفع به، وولد صالح يدعو له. فإذا أنت أردت الاستمرار، أنا مرة توفي أحد خطباء دمشق الكبار، كان خطيب بالأموي، وأجري له حفل عزاء بجامع الأموي، حفل كبير. في آخر يوم اعتلى ابنه المنبر وألقى خطبة كأبيه، فقلت في نفسي والله لم يمت أبوه إذن، ما مات، صار في استمرار. أنت ممكن أنت حينما تتزوج وتنجب الأولاد كما قال سيدنا عمر: والله أقوم إلى زوجتي وما بي من شهوة إلا ولدا صالحا أرجو الله أن ينفع الناس من بعدي. أنت حينما تتزوج وتفكر أن يكون أولادك أولادا صالحين، والحديث الشريف يؤكد هذا المعنى: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. فأنت تحقق سعادتك بالتقرب منه. التقرب من الله إيجابي. يا ربي بالاستقامة أنا ما كذبت، ما غشيت، ما اغتبت، ما سرقت، ما خنت، كلها ماءات، غير ماءات الصوديوم، هي ماءات. لكن بالعمل الصالح يا ربي أنا بذلت، أنا دفعت من مالي، بذلت من وقتي، بذلت من جهدي، جئت إلى مجلس علم، أنا أجلس في البيت مرتاح على كنبة مريحة، وفي شاي وفي قهوة وفي ضيافة وفي فواكه، وأولادي أمامي وزوجتي أمامي. لكن أنا جئت إلى المسجد وركبت ساعة بالسيارة، والدرس ساعة ورجعة ساعة، من أجل أن أطلب العلم يا رب. فلذلك التقرب من الله إيجابي، ما في مآت. يا ربي أنا حضرت درس، أنا بذلت علم، أنا ألفت كتاب، أنا أسست جمعية، أنشأت ميتم، أنشأت مستوصف، أنا أعنت على الخير، أنا بنيت مسجد. لذلك أيها الإخوة، تسلم باستقامتك وتسعد بعملك الصالح، والعمل الصالح يرفعه. وتستمر
بتربية أولادك. إن أردت أن تستمر ربي ولداً يدعو لك من بعدك، ربي ولداً صالحاً والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم، أي ألحقنا بهم أعمال ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. أيها الإخوة الكرام، من أجل أن نعلم قيمة المنهج قال تعالى: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. بالترتيب في سؤال كبير: أيعقل أن يعلم الإنسان القرآن قبل أن يخلق؟ الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان، لا، غير معقول. لكن علماء التفسير قالوا هذا الترتيب ترتيب رتبي لا ترتيب زمني، يعني لا معنى لوجود الإنسان من دون منهج يسير عليه. والمثل واضح جدا: آلة بالغة التعقيد غالية الثمن عظيمة النفع، استوردتها وفي خطأ بالاستيراد، لم يرسل لك تعليمات التشغيل والصيانة، إن استخدمتها من دون تعليمات تتلفها وتخسر ثمنها، وإن جمدتها خوفاً على سلامتها عطلت ثمنها. أليست تعليمات المعمل الصانع أهم منها؟ الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. أؤكد لكم أيها الإخوة أنه ما من مصيبة على وجه الأرض، ما من مصيبة على وجه الأرض إلا بسبب خروج عن تعليمات الصانع، وما من خروج عن تعليمات الصانع إلا بسبب الجهل، والجهل أعدى أعداء الإنسان، والجاهل يفعل في نفسه ما لا يستطيع عدوه أن يفعله به. إذا أردت الدنيا فعليك بالعلم، وإذا أردت الآخرة فعليك بالعلم، وإذا أردتهما معا فعليك بالعلم. والعلم لا يعطيك بعضه إلا إذا أعطيته كلك، فإذا أعطيته بعضك لم يعطك شيئا. ويظل المرء عالما ما طلب العلم، فإذا ظن أنه قد علم فقد جهل. طالب العلم يؤثر الآخرة على الدنيا فيربحهما معا، بينما الجاهل يؤثر الدنيا على الآخرة فيخسرهما معا. مرة دخلت إلى ثانوية في دمشق، من أقدم الثانويات، درست فيها سنوات طويلة. كتب في مدخلها لوحة بخط أكبر خطاط: رتبة العلم أعلى الرتب. إذن أيها الإخوة، ما من إنسان في 6,000 مليون على وجه الأرض إلا وهو يتمنى السلامة والسعادة، وقد فطر كل إنسان على حب وجوده، وعلى حب سلامة وجوده، وعلى حب كمال وجوده، وعلى حب استمرار وجوده. سلامة الوجود بطاعة الله، بالاستقامة على أمره، وكمال الوجود بالقرب منه، واستمرار الوجود بتربية ولد صالح ينفع الناس من بعدك ويكون استمراراً لك. الآن، ما علة وجودنا في الأرض؟ في البداية قلت حينما تعرف سر الوجود تصح الحركة. ما علة وجودنا على سطح الأرض؟ نفتح القرآن الكريم، يقول الله عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. العبادة
علة وجودنا على سطح الأرض، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فعلة وجودنا العبادة. أنت حينما تعبد الله حققت الهدف من وجودك، ولكن العبادة مفهوم يتسع كثيراً جداً يضيق عند الجهلة إلى أن يتوهم أداء الصلوات والصيام والحج والزكاة، ويتسع إلى أن يصبح منهجاً كاملاً لكل شؤون الحياة، يبدأ من فراش الزوجية وينتهي بالعلاقات الدولية، منهج كامل. وأي إنسان يتوهم العبادة أنه صلى وصام وحج وزكى فهو واهم أشد الوهم. منهج الله عز وجل لا أريد أن أبالغ، قد يصل إلى 500 ألف بند. منهج الله يدور معك في كل أوقاتك وفي كل شؤون حياتك. إن دخلت إلى البيت في سنة نبوية، دعاء خاص. إن جلست إلى الطعام، إذا نظرت إلى الزوجة، إذا نظرت إلى نفسك في المرآة، اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. إذا خرجت من البيت، اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أجهل أو يجهل علي. إذا قمت بعمل جراحي وأنت طبيب، اللهم إني تبرأت من حولي وقوتي والتجأت إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. في عنا أمر فرض، أمر واجب، أمر ندب، أمر استحباب، أمر تحسين. عنا شيء مباح، عنا شيء مكروه تنزيهاً، شيء مكروه تحريماً، شيء حرام. ما من حركة ولا سكنة ولا نشاط ولا صلة ولا قطع ولا غضب ولا رضا إلا يغطيه حكم فقهي. لذلك طلب الفقه حتم واجب على كل مسلم. كيف تطيع الله إن لم تعرف أمره ونهيه؟ يعني حضور مجلس علم لمعرفة الأمر والنهي ليس شيئاً لك الخيار فيه، لا بد من طلب العلم. يعني الذي ينزل بالمظلة يمكن أن يجهل شكل المظلة، يا ترى دائري، بيضوي، مربع، مستطيل. يمكن أن يجهل نوع القماش، خيوط صناعية أم طبيعية. يمكن أن يجهل كم عدد الحبال، والحبال ما نوع خيوطها وما ألوان الحبال. وفي عشرات المعلومات والمعطيات في المظلة قد يجهلها المظلي، لكنه إذا جهل شيئاً واحداً ينزل ميتاً. طريقة فتحها، طريقة فتح المظلة علم ينبغي أن يعلم بالضرورة. أؤكد لكم، أنت قد تكون طبيب تحمل أعلى شهادة وأنت في الدين أمي، كما أن عالم الدين إذا أطلعته على تخطيط قلب هو أمي، ما بعرف خطوط، لكن الطبيب يفهم منها كل شيء من الخطوط. إذن لو معك شهادة علمية قد تكون في الدين أمياً. إذن هناك علم يجب أن يعلم بالضرورة، هناك علم يجب أن يعلم بالضرورة، وهذا العلم فرض عين على كل مسلم. أما في تاريخ التشريع الإسلامي فرض كفاية، الفقه المقارن فرض كفاية، أدلة الفقهاء الكبار فرض كفاية، علم التجويد فرض كفاية، علم الفرائض فرض كفاية. أما كيف تؤدي الصلوات الخمس؟
كيف تصوم، كيف تحج، كيف تبيع، كيف تشتري، كيف تتزوج، حقوق الزوجة، حقوق الزوج. هناك جزء وكم كبير من الدين يجب أن يعلم بالضرورة، تماماً كطريقة فتح المظلة. إن لم تعلم فتح المظلة ينزل الإنسان ميتاً. واحد بلغوه مظلة أنه أول زر بتكبسه بتفتح، إذا ما فتحت في زر ثاني، بتكبسه بيفتح، إذا ما فتحت في زر ثالث. ولما بتنزل للأرض بتلاقي سيارة تاخذك للسكنة. كبس أول زر ما فتحت، الثاني ما فتحت، الثالث ما فتحت، قال أحلى ما نلاقي سيارة كمان. نعم. إذن هناك علم يجب أن يعلم بالضرورة. هذا علم أركان الإيمان وأركان الإسلام، والقسم الفقهي المتعلق بشؤونك الشخصية وبحرفتك. أنت تاجر، أحكام البيع والشراء. أنت محامي أو طبيب أو مدرس، أحكام الجعالة، أنه أجر الطبيب يأخذه لا على الإنجاز، ما في مغسل ضمنان الجنة، يأخذه على بذل العناية فقط. كل حرفة لها أحكام معينة، فما لم تطلب الأحكام الشرعية تقع في المعاصي والآثام. ومن دخل السوق من غير فقه أكل الربا شاء أم أبى. طلب العلم ليس شيئاً ترفاً، شيء مصيري، بعد الموت في جنة وفي نار. لماذا قدم الله الموت على الحياة؟ قال تعالى: هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. لأن خيارات الإنسان عندما يولد مليار خيار أمامه. يا ترى حيكون مهندس، طبيب، طيار. يعني واحد بقرية حدودية فات موجه تربوي وسأل، فات على مدرسة ابتدائية وأوقف طالب شافه نبيه، قال له: أنت يا بني حينما تكبر ماذا تحب أن تكون؟ يعني في جواب تقليدي: طبيب أستاذ، طيار، ضابط، عالم. قال له: مهرب. نعم. إذن أيها الإخوة، في علم يجب أن يعلم بالضرورة، علم يجب أن يعلم بالضرورة، هو العلم الديني، أركان الإيمان، أركان الإسلام، كتاب الله، تفسير كتاب الله، تفسير حديث رسول الله. نحن في ذكرى المولد مثلا، طيب قال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. طيب كيف نأتمر بما أمرنا؟ وكيف ننتهي عما عنه نهانا إن لم نعرف ما الذي أمرنا وما الذي عنه نهانا؟ إذن طلب الفقه حتم واجب على كل مسلم. أنت عرفت الله، كيف تطيعه؟ يجب أن تعلم أمره. لذلك قضية معرفة الأحكام الشرعية شيء أساسي، جزء أساسي من حياتك، ليس من باب الترف ولا من باب تمضية أوقات الفراغ، شيء أساسي. أيها الإخوة، هذا الذي أتمنى أن يكون واضحاً جداً هو أنه لا بد من طلب العلم. أنت راكب مركبة، تألق ضوء أحمر في لوحة البيانات، دقق، إن فهمت هذا التألق تألقاً تزيينياً احترق المحرك وتوقفت المركبة وألغي السفر وتعطل الهدف ودفعت لك 50,000 بأسعار اليوم. أما لو علمت أن هذا التألق تألق تحذيري لا تزييني، أوقفت المركبة، أضفت الزيت، سلم المحرك، تابعت السير، حققت الهدف. هذا الكلام دقيق جداً. الآن المشكلة
مع التواصل الإعلامي ما يحدث في أي مكان بالعالم يصل إليك بدقائق. الآن البطولة لا أن تطلع على ما يجري، البطولة أن تحسن فهم ما يجري. في وقت مضى كان أهم شيء أن تصل إلى الخبر. قديما جدا كان الناس يقفون على أبواب المدن ينتظرون الركبان. الآن في تواصل إعلامي مذهل، في ثورة إعلامية، كل شيء يقع تراه بعد دقائق. الآن البطولة لا أن تطلع على الذي وقع، أن تفهم سر الذي وقع، تماما كضوء الزيت. تألق. البطولة لا أن تقول لقد رأيته قد تألق، طبعا رأيته تألق فعلا. البطولة أن تعلم لماذا تألق، هل هو ضوء تزييني أم ضوء تحذيري؟ هنا المشكلة. إذن لا بد من طلب العلم، لا بد من أن تبحث عن الحقيقة. لذلك حينما قال الله عز وجل والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، يعني كل إنسان خاسر لا محالة. لماذا؟ لأن مضي الزمن يستهلكه. الإنسان بضعة أيام، كلما انقضى يوم انقضى بضع منه. ما من يوم ينشق فجره إلا وينادي يا ابن آدم أنا خلق جديد وعلى عملك شهيد، فتزود مني فإني لا أعود إلى يوم القيامة. أنت بضعة أيام. والله أيها الإخوة ما وجدت تعريفاً جامعاً مانعاً شافياً محكماً للإنسان كهذا التعريف. بضعة أيام، كلما انقضى يوم انقضى بضع منك. أبداً. فالبطولة لا أن تعد العمر عداً تصاعدياً، لا أن تقول لقد بلغت 60. يجب أن تقول كلاماً مزعجاً: كم بقي لي؟ إذا مضى الذي مضى كلمح البصر، في الأعم الأغلب يمضي الذي بقي كلمح البصر. فجأة النعوة على الجدران. كان شخصاً فأصبح خبراً. مرة كنت بطائرة من المغرب إلى دمشق. في تونس وقفت بعض الوقت، كانت نافذتي على مكان البضائع، نازل نعش. هذا سافر على مقعد وراكب ومعه بطاقة طائرة ومعه جواز سفر، صار بضاعة له منافس. كان شخصاً فأصبح بضاعة. تخليص جمركي في وثائق. لذلك أيها الإخوة البطولة أن تعد العمر عداً تنازلياً. الآن والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا. من هو الذي ينجو من الخسارة؟ إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يعني ابحث عن الحقيقة واعمل وفقها وادع إليها واصبر على البحث عنها والعمل بها والدعوة إليها، تنجو من الخسارة. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. نحن ما دامت علة وجودنا عبادة الله عز وجل، ففي اللقاء القادم إن شاء الله الحديث عن حقيقة العبادة وأنواع العبادة ومستويات العبادة والعبادة التعاملية والشعائرية وما إلى ذلك، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.